Details coming in of Air India cancelling its flights. British Airways has announced the cancellation of all flights to في مارس آذار، وبينما كان العالم يتجه للحظر بسبب وباء كورونا، بدأت الدول توقف رحلاتها وتغلق مطاراتها. قالت السلطات السعودية إنها قررت تعليق السفر جواً وبحراً بشكل مؤقت إلى 9 دول. Italy, France, Germany. لكن مصر بديلاً عن ذلك بدأت استخدام اختبار أجسام مضادة مثير للجدل على المسافرين في المطارات. وأيضاً على الطواقم الطبية التي تعمل في خطوط المواجهة الأولى مع الفيروس. ما كنتش متوقعة إن أنا هعوق كل ده عشان بقيت ممرضة. كان الخبراء يحذرون من سوء استخدام هذه الاختبارات. Antibody tests do not test or detect the virus. يقول الأطباء بأنها كانت تستخدم بطريقة خاطئة وربما ساعدت في انتشار الفيروس. مدى دقة الاختبارات أنا شخصياً لمسته من أول شفت ليا. إذن فما هي اختبارات الأجسام المضادة هذه؟ ولماذا تواصل مصر استخدامها؟ في مارس آذار أعلنت وزيرة الصحة المصرية تطوراً كبيراً في الحرب على فيروس كورونا. وخلال الأسبوع اللي فات تم استحداث كواشف سريعة. قالت وزارة الصحة إنها ستشتري 250 ألفاً من هذه الاختبارات لفحص المسافرين القادمين إلى البلاد جواً. وبينما بدأت مصر تسجل أولى حالات الإصابة الرسمية، عرضت الحكومة فيديو يظهر وزراءها وهم يخضعون لهذه الاختبارات الجديدة السريعة. لكن على الفور ثارت شكوك حول الكيفية التي استخدمت بها هذه الاختبارات. هناك نوعان من اختبارات فيروس كورونا. الأول هو اختبار المسحة الطبية PCR، ويستخدم مسحة من الأنف أو الفم تبين إذا ما كنت حاملاً للفيروس حالياً. والنوع الثاني يتطلب عينة من الدم وتبين النتائج إذا ما حملت الفيروس سابقاً، وهذا يسمى اختبار الأجسام المضادة. اشترت مصر هذا النوع من الاختبارات لفحص المسافرين العائدين من دول كان فيروس كورونا ينتشر فيها بسرعة، ولاحقاً على المسافرين الذين كانت تتم إعادتهم إلى مصر. بيتم إجراء قياس درجة الحرارة، عمل اختبار السريع اللي هو الرابيد تيست للأجسام المضادة. لكن منذ البداية بدأ الأطباء الذين كانوا يجرون تلك الاختبارات في ملاحظة مشاكل في نتائجها. مدى دقة الاختبارات أنا شخصياً لمسته من أول شفت ليا. عمل هذا الطبيب في أحد المطارات المصرية، وقد أخفينا هويته حفاظاً على سلامته. وكنت على طيارة جاية من إيطاليا، وكانت تحديداً إحدى الطيارات القادمة من ميلانو. حسيت إن الاختبار ده مش واضح، لأن مش معقولة يخش لي حوالي 300 راكب ولا واحد فيهم يطلع إيجابي وهم جايين من بؤرة. يقول الطبيب إن اختبار الأجسام المضادة كان يجب ألا يستخدم بهذه الطريقة، حيث أعطى نتائج غير دقيقة. بس الحقيقة أنا مش شايف إن هو كان حائط دفاع ولا حاجة. اعتمدنا على حاجة ما كانش ينفع إن احنا نعتمد عليها بشكل أساسي. ساهمت طبعاً إن الفيروس يخش شوية وينتشر أكتر طبعاً. Antibody tests do not test or detect the virus. What they do is they detect your immune response to the virus. And it takes days and weeks to develop that full immune response. في إبريل نيسان فرض حجر على كافة المسافرين العائدين إلى مصر في فنادق لأسبوعين. ابتدى الصداع يبقى شديد جدا، ابتدى في احمرار في العين. كان أحمد واحدا منهم، وقد وصل إلى المطار وصور هذه اللقطات. كان يشعر بالمرض وعليه أعراض الإصابة بالفيروس. عندما أعطي اختبار الأجسام المضادة السريع كانت النتيجة سلبية، ونقل إلى فندق الحجر. لسلامة حضرتك مش هندخل أي عامل الغرفة. بعد بضع ساعات ساءت حالته. فطبعا اتصلت بإدارة الحجر الصحي اللي كانت موجودة في الفندق، وقلت لهم يا جماعة أنا حاسس بأعراض يبدو إن أنا
دي كورونا أو كده، قالوا لي طيب الحمد لله ما تقلقش، لأن كل اللي كانوا موجودين في الرحلة أو كل اللي في الفندق الحمد لله ما فيش حد فيهم عنده كورونا، نتيجة للرابيد تيست اللي إحنا عملناه في المطار أول ما نزلنا. ولعدم قناعته بما قاله له المسؤولون طالب بفحص المسحة الطبية PCR، وكانت النتيجة إيجابية. كان مصابا بالفيروس، كما نقل العدوى إلى الشخص الذي كان يشاركه الغرفة. نقل كلاهما إلى المستشفى. وعندما بدأت الإصابات بفيروس كورونا في أنحاء العالم في الازدياد، عاد المزيد من المصريين إلى بلادهم وفحصوا باختبارات الأجسام المضادة السريعة عند وصولهم. لكن منظمة الصحة العالمية كانت تحذر من استخدام هذه الاختبارات للكشف عن الفيروس. Right now, for governments, they need to focus specifically on PCR-based testing. حتى دقته لاحظنا إن هي مش المطلوبة، يعني دي مش حاجة نبني عليها تشخيص أبدا. أوقات كان يديك نتائج إيجابية وهي مش إيجابية، وأوقات كان يديك نتائج سلبية وهي أصلا إيجابية، وده طبعا كان أغلب الوقت، وده اللي عمل المشكلة. لكن احنا كنا بنستعمل الحاجة الموجودة في إيدينا أو اللي احنا مطلوب منا إننا نستعملها. إذا كانت هذه الاختبارات غير دقيقة، فلماذا استمرت مصر في استخدامها ومن أين جاءت؟ هذه التغريدة من سفير مصر في كندا أحمد أبو زيد، يقول: تم استيراد أحدث الاختبارات السريعة من كندا، لكنه لم يذكر اسم الشركة التي توفرها. هذا الفيديو الذي عرضته الحكومة المصرية يبين استخدام اختبارات الأجسام المضادة السريعة في مطار القاهرة الدولي. عندما حللنا هذا الفيديو أكثر، وجدنا اسماً على الصناديق: آرترون لابوراتوريز. إذن فما هي آرترون لابوراتوريز؟ Here at Artron, we work for you. آرترون شركة كندية متخصصة في اختبارات التشخيص المتعلقة بمجموعة متنوعة من الأمراض. واختبار الأجسام المضادة السريعة الذي باعته لمصر هو أحد أحدث منتجاتها. وما يزال الاختبار قيد المراجعة من قبل الهيئة الصحية التنظيمية الكندية، مما يعني أنه غير مرخص للاستخدام في كندا، ولكن يمكن تصديره. حتى الآن لم يتم ترخيص الاختبار من قبل أي جهة صحية تنظيمية أخرى. أبلغت آرترون لابوراتوريز BBC بأن لديها ثقة كبيرة في اختبارها المستخدم حول العالم، وأضافت أنه يمكن أن يساعد في تحديد الأشخاص الذين تولدت لديهم أجسام مضادة ورد فعل مناعي للفيروس، ويساعد في معرفة من سبق له التعرض للفيروس. وفقاً لقاعدة بيانات التجارة الكندية هذه، فقد أنفقت مصر في مارس آذار 1.6 مليون دولار على مستلزمات طبية لكوفيد-19 من كندا. أنفق أكثر من 1.5 مليون منها على وحدات الاختبار السريع. في 30 من مارس آذار نشرت القوات المسلحة المصرية هذا الفيديو الذي يظهر مستلزمات طبية لمكافحة كوفيد-19 تستوردها مصر، حيث استقبلت قاعدة شرق القاهرة الجوية طائرة نقل عسكرية محملة بشحنة متكاملة من المستلزمات الطبية التي تم استيرادها من الخارج. لكن من أين جاءت هذه المستلزمات وما الذي كان في داخلها؟ عندما بطأنا سرعة الفيديو وعززنا الصورة، كانت هناك أعلام كندية ومصرية على الصناديق. باستخدام بيانات تعقب الطائرات العسكرية ومواقع هواة مراقبة الطائرات، يمكن لBBC عربي تأكيد أن هذه الطائرة كانت في تورونتو بكندا قبل ذلك بيومين. ادينا وجبنا يبقى ناخد حقنا. احنا عايزين المحافظ. في هذا الوقت كانت الإصابات في مصر تتزايد،
وبدأت تظهر مقاطع فيديو على وسائل التواصل الاجتماعي من أطباء وعاملين طبيين غاضبين من طريقة تعاطي الحكومات مع الأزمة. ما كنتش متوقع ان انا هقعد في الوقت ده، هقعد هنا واروح مستشفى كل دوت عشان بقيت ممرضة. انا بطالبكم دلوقتي بانكم تجوا لنا ماسكات. في مننا مش قادرين يتعزلوا 14 يوم في البيت، اللي عندهم اطفال مش قادرين يعزلوا نفسهم 14 يوم. حل تاني؟ لا ممكن حل تاني لو سمحت. لا مش شخصيه، مفيش اطفال تتعزل عنهم. أصدرت وزارة الصحة المصرية بيانا قالت فيه إن على كافة الطواقم الطبية إجراء اختبار الأجسام المضادة السريع في نهاية كل نوبة عمل. في حال كانت نتيجة الاختبار إيجابية فقط فسيجرى لهم عندها اختبار المسحة الطبية PCR. ولكن مع تزايد الإصابات في صفوف الأطباء والممرضات ازداد تذمر طواقم العاملين في الخطوط الأمامية. كانوا يحتجون على اختبارات الأجسام المضادة السريعة وطلبوا باختبارات المسحة الطبية PCR. احنا دكتور عايزين حاجات نشتغلوا بيها في المستشفى، عايزين البنات كلها تتعمل لها مساحات. تحدثنا هاتفيا مع طبيب يعمل في مستشفى كبير خارج القاهرة. وافق على التحدث إلينا شريطة عدم الكشف عن هويته. ولما عملنا الرابيد تيست أنا وزمايلي الأربعة اللي معايا كلنا طلعنا نيجاتيف، وطلبنا إن احنا نعمل مساحات بس هو رفض شديد. عاد الأطباء إلى منازلهم، ولكن أحدهم بقي وأصر على اختبار المسحة الطبية PCR. كانت نتيجة فحص إصابته بفيروس كورونا إيجابية. وعندما علم بقية الأطباء بذلك أصروا على إجراء اختبار المسحة الطبية PCR لهم أيضا. وكلنا طلعنا مساحات إيجابية وكلنا كنا مخالطين لأهالينا. يعني أنا مثلا كنت مخالط ل2 إخواتي والوالدي. كانت نتائج جميع عائلتهم إيجابية ونقلوا إلى المستشفى للعلاج. ومع نهاية إبريل نيسان قالت وزارة الصحة المصرية إنها أجرت أكثر من 200,000 اختبار أجسام مضادة سريعة. لكن في رسالتها إلى الحكومة حذرت نقابة أطباء مصر، وهي الجهة التي تمثل العاملين في الرعاية الصحية، من أن سوء استخدام هذه الاختبارات يساعد في انتشار الفيروس. الحقيقة أن ده اختبار غير كاشف الحقيقة، لأنه له نتائج كاذبة سواء بالسلب أو بالإيجاب كثيرة جدا، فلا يمكن نعتمد عليه في المخالطين من الفريق الطبي. الدكتور إبراهيم الزيات هو أحد أعضاء مجلس نقابة أطباء مصر، ويقول إن الحكومة تجاهلت المخاوف التي عبرت عنها الطواقم الطبية. قبل تعامل تحليل PCR لكل المغادرين ولكل المخالطين، ده كان طلب من طلبات النقابة. لازم يتعمل لهم مساحات طبية، مساحات بالPCR، وعزل فترة حوالي 14 يوم بعد انتهاء العمل. ده كان عشان نمنع ان الفريق الطبي يحصل له اي نوع من انواع الاصابة، وكمان علشان الفريق الطبي لما يروح ما يبقاش هو كمان ناقل للمرض للأسرة بتاعته وللمجتمع اللي حواليه. ولكن رغم هذه المخاوف واصلت مصر استخدام اختبار الأجسام المضادة. سابقا في مارس آذار قالت وزيرة الصحة المصرية هالة زايد إنها أبرمت صفقة لجلب وحدات الاختبار هذه إلى مصر. مصر عملت خطة لاستيراد هذه الكواشف، أول دفعة هتصل بكرة إن شاء الله. وفي تغريدة له أكد سفير مصر في كندا أن وزارة الصحة كانت وراء هذه الصفقة. لكن وحسب القانون المصري يجب تسجيل كافة عقود وزارات الحكومة في قاعدة بيانات التعاقدات العامة المصرية.
لكن لم يكن هناك سجل أو إشارة للصفقة بين وزارة الصحة وشركة آرترون لابوراتوريز. فمن الذي توسط في الصفقة إذن؟ حصلت BBC عربي على هذه الصور وأشرطة الفيديو التي تظهر وحدات اختبار آرترون تستخدم في المستشفيات في عموم مصر، إلا أن هناك اسم شركة أخرى على الصناديق، هو HVD Life Sciences. إنها موزع عالمي للمستلزمات الطبية واختبارات التشخيص. في 2019 كانت HVD Life Sciences هي الراعي الذهبي الأعلى لمؤتمر EG Health الطبي في مصر. عثرنا على هذا المنشور في صفحة HVD على فيسبوك، وفيه تؤكد بأنها استوردت وحدات الاختبار السريع إلى مصر لصالح وزارة الصحة. وفي قاعدة بيانات التعاقدات العامة المصرية وجدنا أن HVD Life Sciences لم تفز في الماضي سوى بعقدين حكوميين صغيرين كان آخرهما في مارس آذار 2019. إذن فلماذا لم تسجل هذه الصفقة في قاعدة البيانات؟ ولماذا تحاط بسياج من السرية؟ تواصلت BBC مع HVD Life Sciences، لكنها ردت بأنها ملتزمة بالسرية، ولذا فإنها لا تستطيع الإجابة عن أسئلتنا. في يونيو حزيران، وبينما كان يتم تخفيف القيود على السفر الجوي، أوقفت مصر استخدام اختبارات الأجسام المضادة السريعة في مطاراتها وألغت حجر المسافرين القادمين. لكن الحكومة المصرية واصلت استخدام هذه الاختبارات مع الطواقم الطبية. الاعتماد على اختبار الأجسام المضادة لوحده كشيء تشخيصي أو اختبار تشخيصي كان شيء سلبي وغير موفق. والحقيقة إن احنا نبهنا والنقابة نبهت بالكلام ده بالطرق الرسمية كمان وبالخطابات، ما عنديش ما يجزم إن كانت تنفذ من عدم. تقول آرترون لابوراتوريز إن المزيد من وحدات الاختبار في الطريق إلى مصر. بينما تستعد الحكومات لموجة ثانية من فيروس كورونا، إلى متى ستواصل مصر إساءة استخدام اختبار الأجسام المضادة السريع في مكافحة كوفيد-19؟